تخيل كمية الأحداث بحياة شخص عنده اضطرابات بالذاكرة، وبتنحكى روايات عن اللي بيعملوا حوادث واللي بيفقدوا فيها الذاكرة، ومدى الوحشة والفراغ اللي بيعيشوا فيه أول ما بيخسروا ذكرياتهم وماضيهم، وعن قسوة أعراض مرض مثل الزهايمر مثلا وصعوبة الحياة فيه. فشو الدراما اللي فعليا ممكن تصير لو أنت تذكرت كل شيء؟ أنك ما تنسى أي شيء، ما تنسى كل الأيام الصعبة والنهايات الحزينة والمواقف المحرجة. ما بينحكى كتير عن قسوة حياة المرضى اللي ما بينسوا شيء، مثلا مرضى الاضطرابات النفسية والعقلية الناتج عن التعرض لصدمات وتجارب سيئة جسديا ونفسيا، مثل الاغتصاب والتحرش الجنسي، الكوارث الطبيعية، الاختطاف، الاعتقال، التعذيب، الحرب كشاهد عليها أو جندي فيها، الأسر أو الإرهاب. واللي بتضل ذكريات الحوادث والصدمات هاي بتطاردهم على مدار حياتهم بشكل يتعارض مع ممارسة حياتهم بشكل طبيعي. استرجاع الذكريات هاي بيكون على شكل كوابيس بشكل متكرر، بيسبب ضغط نفسي وجسدي، اضطرابات بالنوم والمزاج، والإقبالية على الإدمان والانتحار. مين رح يكمل الحلقة لو أنا انتحرت؟ تخيل شو اللي ممكن يصير لو بس ما نسينا الأحداث العادية اليومية بدون صدمات يعني ولا شيء. تخيل تضل متذكر شو أكلت، مين شفت، شو لبست، السنة الماضية مثل امبارح، كل ذكرياتك بنفس القوة. متخيل الزحمة اللي ممكن تكون براسك، ما في ولا شيء مميز، ما في شيء بعينه محافظ عليه جواتك برغم الزمن اللي بنسي أي شيء، ما في شيء بتقدر عليه بعمرك ما نسيته. هذا الشيء اللي عم بيصير مع 25 شخص حول العالم مصابين بمرض نادر اسمه الذاكرة الذاتية بالغة القوة. ما لنا متأكدين وبنقدر نعتبر هذا الشيء موهبة ونعمة ولا مرض واضطرابات، وشو المختلف بالضبط في أدمغة المرضى هدول دونا عن باقي البشر مشان يعطيهم القدرة المهولة هي على تخزين واسترجاع الذكريات. اكتب لي بالتعليقات يا عزيزي كم مرة قلت لك بالحلقة يا عزيزي. بس الأكيد إنه المرضى هدول ومرضى الاضطرابات ما بعد الحوادث والصدمات وغيرهم كتير بتمنوا يمسحوا من ذكرياتهم وينسوا أحداث وتجارب صارت معهم وصدمات كأنه ما صارت أصلا. حتى نحن كبشر ما بنعاني من أمراض ويمكن ما مر علينا كوارث، لكن حقيقة بنعاني أحداث يومية ممكن تكون مانا سعيدة، وأيام مواقف وتجارب مرة كتير. هل ممكن يوم من الأيام نقدر نمسح جزء من ذكرياتنا؟ هل ممكن أنه نمحي الماضي؟ فوق كل الصعوبات التشريحية والفيزيولوجية اللي رح تواجهها أي تجربة بهذا المجال، لأن لحد يومنا هذا الأطباء ضايعين كتير بفهم الطريقة ومكان تخزين الذكريات. تظهر نظريات بتقول انه مخزن بخلايا الجسم وبالاعضاء. ذكرى بعينك يعني لو نقلنا كلية مريض فهذا عضو بالجسم لمريض ثاني، فهذا يعني انه نقلنا ذكريات هذا المريض لمريض الثاني. هذا معناته انه نحن ممكن ننقل معها بعض الذكريات. طبعا بيطلع تكذيب لهاي النظرية وتطلع الخلايا بتتحفز بس بالدماغ على شكل وصلات بين الخلايا العصبية، ومع ذلك بنفشل تماما بالتفسير. ومثل ما بقولوا اخواننا اللبنانية التفكير في اللي ضاع ما يجيبش غير الصداع. ليش ذكريات بتضل وذكريات بننساها، وذكريات بترجع لنا برغم نحن ما عنا رغبة باسترجاعها، وذكريات بننساها ونحن بدنا نموت مشان نرجعها. ومثل ما بيغني وبيقول الاستاذ كاظم الساحر، ذكريات وايام جميله. فوق كل هاد محاولات وتجارب مسح الذاكره رح تواجه مشاكل اخلاقيه واسئله فلسفيه بلا نهايه. شو هي نوع الذكريات اللي مسمح لنا اصلا نحن نتعامل معها؟ يعني مثلا اذا اجى حدا زعلنا فورا هيك نطلب انه نمحيه من ذاكرتنا؟ لو اثنين عاشوا ماضي مشترك بينهم، هل يحق لواحد من هدول الاثنين يمسح ذكرياته عن هذا الماضي ويعيف الثاني شايل ذكريات الماضي كلياتها لوحده؟ وهل نحن متاكدين لو مسحنا الشيء السيء بالماضي هل معناه صلحنا الحاضر والمستقبل؟ يعني لو مسحنا الذكريات السيئة والحزينة هيك يعني بنمحي المشاعر اللي ترتبت عليها كمان؟ في دراسة على حالات مرضى بيعانوا من تلف في منطقة من الدماغ اسمها الهيبوكامبوس، بس تلف هاد بيسبب صعوبة شديدة في تحفيز أي ذكريات أو معلومات جديدة. فهون بتظهر على المرضى أعراض اضطراب الذاكرة، وبما أنه رح يفقدوا ذكرياتهم عن الأحداث الجديدة المفروض يفقدوا مشاعرهم المصاحبة إلها. في
بدراسة تم عرض محتوى حزين على هدول المرضى وسألوهم على احساسهم قبل وبعد ما شافوا الفيلم، وعلى مدار نص ساعة ما بعد نهاية الفيلم كانوا الاطباء بيكرروا نفس السؤال كل شوي. طلبوا من المرضى يسجلوا كل شيء بيتذكروه عن اللي شافوه واحساسهم واللي هن حاسين فيه. المرضى سجلوا حزنهم الشديد والمستمر بعد نهاية الفيلم مباشرة، طبيعي، لكن بعد مرور الوقت نسيوا احداث الفيلم، وفي منهم ما عادوا يتذكروا انه شافوا الفيلم اصلا. ولكن الغريب انهم بيأكدوا لسه حاسين بالحزن رغم انه نسيوا الفيلم واحداثه، حاسين بالحزن رغم انه نسيوه وما متذكرينه اصلا. طيب طالما نسيوه ليش حاسين فيه؟ ولما تم مقارنة احساس هي المجموعة باحساس مجموعة تانية اللي انعرض عليها نفس الفيلم ولكن هن ما عندهم اي مشاكل بالذاكرة، ظهر بانه الحزن عند الناس المصابين باضطرابات الذاكرة كان بيدوم لمدة اطول من الاشخاص الاصحاء اللي متذكرين الفيلم واحداثه. التجربة اظهرت نفس النتائج، ولما انعرض على المرضى افلام فيها احداث سعيدة المرضى استمر عندهم الاحساس بالفرح والسعادة حتى بعد انتهاء الفيلم ونسيوا احداثه ضلوا فرحانين وهن لا متذكرين ولا بيعرفوا ليش اصلا. انت نفسك وانت ما بتعاني من اي امراض او اضطرابات بالذاكرة بتحس في بعض الاوقات انك زعلان ومتضايق او فرحان بس ما بتعرف ليش، وكأن بقايا مشاعرك عن شغلات صارت وانت نسيتها وفقدت تفاصيلها، ولكن ما نسيت اللي ترتبت عليها من مشاعر. وكأنه لو امتلكنا القدرة على التلاعب بذكرياتنا والحوادث اللي عشناها نغير فيها ونمسح منها وننسى، رح تضل مشاعرنا اقوى من النسيان.